السلام عليكم. هذه الحلقة أرجو أن تكون لبنة في بناء عقلية علمية نقدية إن شاء الله. أرجو في هذه الحلقة التأسيس لمعرفة وليس جمع معلومات، فشاهدوا حتى النهاية. بارك الله فيكم. الدكتور باسل خرج من أيام مهاجما حلقتي السابقة عن الفيزياء الفلكية في أصل الكون مع اتهامات غريبة، مع أن الحلقة ليس بها خطأ علمي واحد، وأتحدى أي فيزيائي منصف أن يخرج بخطأ علمي واحد من هذه الحلقة. إذن أين المشكلة؟ قبل أن ندخل في هذه الحلقة أود أن أوضح أنه لن يحصل أبدا إن شاء الله أن أشخصن حوارا مهما اختلفنا في وجهات النظر. لن يتحول الحوار إلى شخصنة. قال ربنا عز وجل: ولا تنابزوا بالألقاب. وقال سبحانه: ولا يغتب بعضكم بعضا. لا في العلن ولا في السر يجوز لمسلم أن يخوض في عرض أخيه. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه؟ إذا كان الإسلام يجمعنا، إذا كانت العقيدة التوحيدية النقية تجمعنا، فلنختلف، لنختلف ل100 عام، ونقبل رؤوس من نختلف معهم ومن نتعلم منهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. والنبي صلى الله عليه وسلم أوصانا جميعا فقال: لا تباغضوا ولا تدابروا ولا تنافسوا وكونوا عباد الله إخوانا. فهذا حق المسلم على أخيه. نعم، أبين الحق الذي أعرف بمنتهى الوضوح والمصارحة، أفند الأخطاء، أكشف المغالطات. حلقة أستاذي أعطتني فرصة للقول الفصل في هذا العلم، علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون، فجزاه الله عني خيرا. وبعد أن أبين ما عندي أقبل رأس أستاذي. هذا ما علمناه الإسلام. فهيا بنا نبدأ على بركة الله. وفيه اتهم علماء الفيزياء النظرية بأنهم مشعوذون ودجالون. وفيه اتهم علماء الفيزياء النظرية بأنهم مشعوذون ودجالون. أستاذي، هذه مغالطة، استرومان فلسي، تنسب لي ما لم أقله ثم تبدأ في الهجوم على ما نسبته لي. هل أنا اتهمت علماء الفيزياء النظرية بأنهم دجالون مشعوذون؟ أنا خصصت كلامي كما يعرف كل من شاهد حلقتي عن علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون فحسب. هل أنا أنكر النظريات الفيزيائية المدعومة بالتجربة أو الرصد أو القياس؟ إذا كنت أستخدم المحتوى الفيزيائي هذا، المحتوى الفيزيائي العلمي المعتبر في حلقات السابقة، بل وأزيدك من الشعر بيتا، أنا لا أستخف حتى بالفرضيات التي تحتمل الإثبات أو النفي. الفرضية التي تحتمل الخطأ أو الصواب أنا أحترمها كفرضية طالما كانت قابلة للتأكد من صحتها أو خطئها. فشرط المنهج العلمي التجريبي هو إمكانية الخضوع للتجربة أو الرصد أو القياس. هذا شرط المنهج العلمي التجريبي، أن تكون الفرضية قابلة للتأكد من صحتها أو خطئها. ويراجع في هذا مبدأ القابلية للنفي falsifiability عند كارل بوبر. فما يمكن أن نتأكد من صحته أو خطئه، هذا هو العلم، هذا هو العلم التجريبي المعاصر. ثم بعد ذلك الذي يحسم الفرضية التجربة والرصد والقياس. أما إذا كنا، ونركز بارك الله فيكم، أما إذا كنا لا يمكن أن نعرف صحة الفرضية، فهذا ليس بعلم تجريبي. إذا كنا لا يمكن أن نتأكد من صحة الفرضية، فرضية غير خاضعة لا للتجربة ولا الرصد ولا القياس، فهنا تخرج هذه الفرضية خارج دائرة العلم التجريبي. أنا وصفت الفرضيات من هذا القبيل في حلقتي السابقة، الفرضيات التي لا تخضع لا للتجربة ولا الرصد ولا القياس. وصفت هذه الفرضيات بأنها مثل الدجل، مثل الشعوذة. لكن أستاذي غضب من هذا الكلام، واحتراما لأستاذي ونزولا على رغبته فأنا لن أستخدم هذا التوصيف مرة أخرى. كل فرضية لا تخضع للمنهج العلمي التجريبي نسميها وهما، لا مشكلة. الآن علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون، هذا العلم إذا كان يقوم على فرضيات لا تخضع للمنهج العلمي التجريبي فهو ليس بعلم، هو وهم.
علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون يضع نماذج رياضية في كيفية نشأة الكون، في آليات النشأة. النماذج الرياضية التي تصف آليات نشأة هذا الكون تقوم على فرضيات لا يمكن التأكد من صحتها. وسأذكر في هذه الحلقة تصريحات صوتية خطيرة لعلماء فيزياء فلكية حازوا على نوبل في الفيزياء يصرحون بهذا الأمر، يقولون هذا الكلام بمنتهى الوضوح. فهذه أستاذي هي مشكلتي مع هذا العلم، وليس أنني ضد الفيزياء كما أنت صورت، أو أنني ضد العلم، ولا كل هذه التهم الغريبة. عفى الله عنا وعنك. والآن ننظر في صحة ادعائي. هيا بنا. الأخ هيثم طلعت انتقد علوم الفيزياء النظرية بكون أن لديها فروض أساسية لا تتخلى عنها، ومنها قال فرضية يسميها هو فرضية الوتيرة الواحدة، وهي التي تقول أن قوانين العالم باقية كما هي منذ بدء الخلق. خلينا نسمع شو يقول. مستحيل تكون في حاجة اسمها فيزياء فلكية إلا بالتسليم بصحة هذه الفرضية. طيب هذه الفرضية هي فرضية تخيلية، مجرد تخيل، فرضية توهمية، ادعاء لا يمكن إثباته. الكون يعمل بنفس الآلية عبر مليارات السنوات، بل وبدءا من البلانك سايز بنفس الآلية. من أين لكم بهذا؟ كيف قطعتم بصحة هذه الفرضية؟ بالحقيقة هذه الفرضية ليست تخيلية كما يدعي الأخ هيثم، بل هي ضرورة منطقية أولا لفهم العالم بالعقل، ولو لم تكن موجودة ما استطعنا تعقل الكون، ولكانت الحوادث التي تجري في الكون تجري بشكل عشوائي. لذلك كان قانون السببية ضروري بالمناسبة. من ناحية ثانية، من ناحية تجريبية وأرصادية، هاي الفرضية تم التحقق منها من خلال رصد المجرات البعيدة جدا اللي تبعد عننا مليارات السنين، زين، وبدقة، ووجدنا والكويزارات، ووجدنا أن الفيزياء وقوانين الفيزياء في تلك المجرات البعيدة اللي عمرها مليارات السنين تعمل كما هي الآن في مختبراتنا. إذن والثوابت الكونية قائمة كما هي. أول فرضية يقوم عليها هذا العلم، علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون، هي فرضية الوتيرة الواحدة، يونيفورميتريانيزم. وهذه الفرضية تعني أن قيم الثوابت الكونية وقيم القياسات التي يعمل بها عالمنا اليوم هي نفس القيم والقياسات التي كان يعمل بها الكون من البداية، من البلانك سايز. هذه تسمى فرضية الوتيرة الواحدة. علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون ليس له وجود، ملوش أي وجود، مجرد وهم. لو كانت هذه الفرضية خطأ لابد أن نتفق على هذا الكلام من البداية. اختلاف قيم الثوابت وقياسات الأرصاد بأقل مقدار عبر تاريخ الكون، هذا يجعل الحسابات التي نقوم عليها، النماذج الرياضية والمعادلات التي نصف بها نشأة هذا الكون، هذا يجعل هذه الحسابات والنماذج بلا معنى، كلها وهم، لأنها تضع قياسات غير صحيحة. أي تغير بأقل مقدار في قيمة أي قياس، هذا يعني أن النموذج الرياضي الذي تم تأسيسه لوصف آلية نشأة الكون، هذا النموذج لا يعمل، هذا النموذج لا يصف كوننا، لأنه اعتمد على قياسات اليوم، وهذه القياسات لم تكن بنفس هذه الصورة عبر تاريخ الكون، لم تكن بنفس هذه الصورة لحظة نشأة الكون. الدكتور باسل ادعى أن القياسات والقيم هي عبر تاريخ الكون، وأن فرضية الوتيرة الواحدة هي صحيحة. الدكتور باسل يعلم تماما خطورة تخطئة هذه الفرضية، لأن تخطئة هذه الفرضية يهدد هذا العلم. فهو ادعى أن هذه الفرضية صحيحة، وأن قيم الثوابت وقيم القياسات ثابتة عبر تاريخ الكون، وأنا ادعيت خلاف ذلك، أنا قلت عكس هذا الكلام. إذن من الفيصل بيننا؟ نريد حكما يحكم بيني وبين الدكتور باسل، وأنا اخترت الحكم. أنا يا دكتور باسل اخترت الحكم بيني وبينك، عالم فيزياء كونية محترم، أنا أثق في علمه
وأنت أيضا تثق في علمه. اخترت هذا الحكم ليحكم بيننا، ليفصل بيننا، لنستمع له ماذا يقول عن قيم القياسات والثوابت عبر تاريخ الكون. الثابت الكوني هو طاقة تتغير حسب الزمن، طاقة موزعة في الكون ككل، تتغير مع الزمن، مش ثابتة. الثابت الكوني هو طاقة تتغير حسب الزمن، طاقة موزعة في الكون ككل، تتغير مع الزمن، مش ثابتة. الثابت الكوني يتغير مع الزمن. إذن أية معادلة تصف كيف نشأ هذا الكون ستكون بها مشكلة خطيرة، لأن الثابت الكوني الموجود في معادلات نشأة الكون، هذا الثابت الكوني غير ثابت أصلا، متغير، وهذا الموضوع معروف علميا. وبالتالي فعندما تضع لي قيمة الثابت الكوني في معادلات نشأة الكون، قيمة هذا الثابت بقياسه الحالي، بقياسه في هذا العصر، فأنت بهذا لا تصف هذا العالم، لا تصف نشأة هذا العالم، لأن قيمة من قيم معادلتك غير صحيحة. وبالتالي فالنموذج الرياضي ككل، النموذج الذي تخيلت به آلية نشأة هذا الكون، فيه مشكلة، فيه قياسات غير صحيحة. فأنا سيدي لم أفتري على هذا العلم، علم الفيزياء الفلكية، من خيالي، لم أفتري عليه من أوهامي، لم أخترع كلاما من جعبتي. الأعجب من ذلك أن فرضية الوتيرة الواحدة، هذه الفرضية لا تصح حتى مكانيا، يعني القياس الذي نحصل عليه على الأرض لا يلزم أن يكون نفس القياس في مكان آخر من هذا العالم. قد تختلف قيم القياسات من مكان لآخر في هذا الكون، وهذا الأمر يولد إشكالات أخطر في علم الفيزياء الفلكية ككل. لنستمع الآن للحكم الذي أنا اخترته ليفصل بيننا، نستمع له الآن ماذا يقول في موضوع تغير القياسات من مكان لآخر في الكون. كمان نحن نعترض، وأنا منهم، أنه التسارع الظاهري هذا للكون هو تسارع لمنطقة معينة، من جزء معين من الكون المنظور، وليس للكون ككل. هاي ناحية جدا مهمة. فبالتالي ممكن أن يكون الكون ككل إجمالا، المنظور وغير المنظور، ما دا يتوسع بتسارع. منطقتنا حينا هذا اللي ساكنيه من الكون دا يتوسع بشكل متسارع، لكن المدينة كلها ما بتتوسع بتسارع، ربما بصير هذا. إذن أستاذي، فرضية الوتيرة الواحدة لا تصح حتى مكانيا، القياسات تختلف من مكان لآخر، وهذا يضعف وضع نموذج رياضي يصف شكل الكون، وهذا الموضوع سنتعرض له بالتفصيل في هذه الحلقة. فأنا مشكلتي ليست مع الملاحظة ولا مع القياس، أنا مشكلتي مع بناء نموذج رياضي كلي بناء على هذه القياسات المحلية. القياسات على رأسي، لكنها قياسات محلية، قياسات مرتبطة بمكانك وزمانك، فلا تبني عليها نموذجا رياضيا كليا. إذن عندما تطرح نموذجا رياضيا كليا يصف لي شكل هذا الكون أو عمر هذا الكون، وهذا النموذج به قياسات لا تصح، فمن حقي التشكيك في مصداقية هذا النموذج العلمية. بالمناسبة أنا قبل سنوات كنت أظن صحة هذه الفرضية، فرضية الوتيرة الواحدة، لكن مع التحري في النظر تبين لي إشكالات هذه الفرضية الخطيرة، وبالتالي إشكالات النماذج الرياضية المبنية على صحتها. طيب، ماذا قال هيثم طلعت عن أبحاثي أنا شخصيا؟ نسمع ما يقول. لكن دعني أتساءل، على أي أساس وضعت ثابت كوني غير صفري في معادلاتك؟ على أي أساس؟ أنتم وضعتم ثابت كوني غير صفري في المعادلات، من أين لك بهذا الثابت الكوني الغير صفري والذي استخدمته في تحليل معادلات المجال؟ ما مصدر هذا الثابت؟ لو كنت من أهل الاختصاص يا أخي هيثم طلعت لعرفت من أين جئنا
بالثابت الكوني في نموذجنا الكوني الذي بنيناه أنا وتلميذي النجيب. مصدر هذا الثابت هو أرصاد الخلفية الكونية الميكروية اللي حكيت عليها قبل شوية. مصدر قيمة الثابت الكوني في معادلتك أستاذي هو أرصاد الخلفية الكونية CMB. للأسف أستاذي يبدو أنك لم تنتبه لخطورة هذا السؤال، فأنا أعتذر لو كان السؤال مطروح بصورة غير واضحة. هذا السؤال خطير جدا. هذا السؤال أستاذي يطرح إشكالية خطيرة. الثابت الكوني هو قيمة لمقدار معين في معادلة المجال في النسبية العامة لأينشتاين. أي تغير في قيمة هذا المقدار، في قيمة هذا الثابت الموجود في معادلتك أستاذي، معادلتك التي تصف بها نشأة هذا الكون، أي تغير في قيمة هذا الثابت سيجعلنا نخرج بنموذج رياضي مختلف تماما، أو بمعنى أدق سنخرج بصورة كون آخر غير الكون الذي نحن فيه. فأنا سألتك ما مصدر هذا الثابت الكوني؟ على أي أساس وضعتم قيمة هذا الثابت؟ قلت لي على أساس أرصاد الخلفية الكونية، إشعاع الخلفية الكونية. يا سيدي، نظرية الحقل الكمومي Quantum Field Theory تقول أن قياسات قيمة الثابت الكوني هي قياسات مختلفة تماما. قياسات الثابت الكوني التي يقوم بها علماء الفيزياء الفلكية تختلف تماما عن قياسات الثابت الكوني في نظرية الحقل الكمومي. فمن نصدق وعلى من نعتمد؟ نظرية الحقل الكمومي Quantum Field Theory عندما درست مقدار طاقة الفراغ، مقدار الثابت الكوني بقياس الأطوال الموجية للذبذبات الكمومية، اكتشفت أن قيمة الثابت الكوني ليست بنفس القيمة الموجودة في معادلة المجال لأينشتاين. القيمة تختلف تماما. هل هي ضعف هذه القيمة؟ لا. هل هي 10 أضعاف هذه القيمة؟ كلا. هل هي 1000 ضعف هذه القيمة؟ لا. هل هي مليار هذه القيمة؟ كلا. ولا مليارات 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 ضعف القيمة في معادلة المجال. قيمة الثابت الكوني في نظرية الحقل الكمومي تساوي قيمة الثابت الكوني في معادلة المجال لأينشتاين مضروبة في 1 أمامه 120 صفر. شيء رهيب، شيء لا يتصور. مليارات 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 أضعاف القيمة السابقة. فعلى أي قيمة نعتمد؟ نعتمد قيمة الثابت الكوني في معادلة المجال أم قيمته في نظرية الحقل الكمومي؟ والمشكلة حتى الآن ليست هنا. المشكلة أننا لا نعرف من فيهما الصحيح، وربما كلاهما خطأ. هو ثابت واحد لكن قيمته تختلف اختلاف جذري بين نظريتين، والنظريتان يتلقاهما المجتمع العلمي اليوم بالقبول، نظريات مقبولة علميا اليوم. فأنت لا تستطيع أن تقول لي أن الثابت الكوني في هذه النظرية أقوى من هذه، لأن النظريتين نظريات قوية في الفيزياء المعاصرة. فأنت لو غيرت قيمة هذا الثابت الكوني بأقل تغيير فأنت أمام كون مختلف تماما. فما بالك والاختلاف يضرب في 1 وأمامه 120 صفر؟ فما بالك وهذا الثابت الكوني أصلا يتغير عبر الزمن، ليس ثابت كما ذكرنا قبل قليل وكما قال الحكم الذي اخترناه. لذلك أنا قلت أن علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون يقوم على التخمين المحض، إن يتبعون إلا الظن. هذا ما قلته وهذا ما أغضبكم، ولا أدري لماذا كان الغضب. عالم عظيم بسماواته وأرضه وأفلاكه ونجومه وثوابته الدقيقة التي بدأ بها، والحدود الحرجة العجيبة التي ظهر بها، وإلا لما استمر حتى الآن، وإلا لما ظهرنا نحن. هذا العالم بسماواته وأرضه وثوابته لا يتصور كيف كان قيامه. ندخل فيه نحن بوضع قيم وقياسات نختارها بأذهاننا، وهي قيم وقياسات محلية لا نثق حتى في صحتها محليا، ثم ندخل هذه القيم والقياسات في نماذج رياضية نفترض بهذه النماذج كيف بدأ الكون، كيف نشأ الكون، ثم يطلب من الناس أن يصدقوا هذه النماذج، وإلا فهم أعداء العلم، وإلا فهم جهلة يتحدون المتخصصين. لا سيدي،
نحن لسنا ملزمين بما لا يصح ولا يثبت. نحن أتباع الدليل ولسنا أتباع السائد. في عالم رياضيات وفيزياء فلكية شهير اسمه روجر بنروز. هذا الشخص أنا أتصور أنه أكبر عالم رياضيات اليوم، وحصل على نوبل في الفيزياء من كم شهر. نوبل في الفيزياء لعام 2020، من أكبر علماء الفيزياء اليوم في العالم. روجر بنروز يقرر أن أغلب علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون خيال، فانتازيا، وهم، مع أنه أحد أشهر واضعي النماذج الرياضية في نشأة الكون، إلا أنه يعترف أن أغلبها وهم، خيال. نستمع ماذا يقول. So Roger, you seem to have a whole bunch of problems with modern physics. Would that be fair to say? Well, there are several, yes, but I mean, I agree with most of it. Yeah. So Roger, you seem to have a whole bunch of problems with modern physics. Would that be fair to say? Well, there are several, yes, but I mean, I agree with most of it. Yeah. Yes. So let's talk about what you don't agree with. For example, you refer to inflation, that very fast inflation, as a fantasy. Do you still believe that? Well, I'm been trying to write a book for about 10 years for the Princeton University Press called Fashion, Faith and Fantasy in the New Physics of the Universe. And the fantasy is mainly to do with inflation, that's true. روجر بنروز لا يتفق مع أغلب هذا العلم، وأصدر كتاب السائد والإيمان والخيال في الفيزياء الكونية المعاصرة. وملخص هذا الكتاب في سطر واحد: أغلب علم الفيزياء المعاصرة في أصل الكون لا يمكن أن يكون صحيحا. هذا كلام روجر بنروز سيدي، شخص لا يثق في أغلب هذا العلم، مع أنه كانت عنده أبحاث مطولة في هذا العلم حتى مع هوكينج، وفاز سويا بجوائز عالمية في هذه الأبحاث، لكنه لا يثق في هذا العلم. ولما المذيع سأله هل احنا محتاجين إلى فيزياء جديدة، والله توقعت انه يتردد لئلا يوصف بأنه عدو العلم، لكنه قالها صريحة بلا مداهنة: نعم، نحن نحتاج إلى فيزياء جديدة، نعم، بكل تأكيد. اسمعوا ماذا قال. So there is trouble. Do we need new physics? Yes. We certainly do. So there is trouble. Do we need new physics? Yes. We certainly do. نعم، نحتاج إلى فيزياء جديدة بكل تأكيد. الكوزميك مايكروويف باك جراوند أطلقت من أجل دراستها بدقة 3 أقمار صناعية كبيرة ومهمة، ونصبت على سطح الأرض عشرات المراصد، ومن ضمنها مراصد في القارة القطبية الجنوبية، وناس راحت بالقارة القطبية الجنوبية وعاشت هناك من أجل رصد الخلفية الكونية الميكروية. لماذا؟ لأنه وجدوا في تحليل هذه الخلفية الكونية الميكروية للكون تاريخ الكون الأول في اللحظات الأولى، الإشارات الأرصادية وبالتالي صارت هي مرجع لنا احنا للنظرية. كل ما نطلع نظرية نروح نقارنها مع ايش؟ مع أرصاد الخلفية الكونية الميكروية. يا سيدي، مشكلتي كما قلت ليست في الرصد ولا في القياسات ولا في المشاهدات. لم أقل أن هذه القياسات خطأ، المشكلة هي في اعتبار أن هذه القياسات ثابتة عبر تاريخ الكون. المشكلة في بناء النماذج الرياضية على هذه القياسات المحلية. ما المانع أن تختلف قياسات إشعاع الخلفية الكونية عبر الزمن؟ ما المانع أن يكون حصل تغير في نسب مكونات الكون، وبالتالي في قياسات إشعاع الخلفية الكونية؟ طيب، دعنا نستمع للحكم الذي اخترناه أنا وأنت. نستمع لهذا الحكم ماذا يقول في هذا الموضوع، موضوع نسب مكونات الكون، وهل هي ثابتة، وقياسات إشعاع الخلفية الكونية. لنستمع. 23% مادة مظلمة، و4.5 تقريبا بالمئة هي المادة الباريونية،
وهي المادة المرئية، وهذه يعني موجودة طبعا في النجوم والمجرات والغازات والغبار الكوني المنتشر بين النجوم والمجرات. هذه هي تقريبا مكونات الحالية التي أفصحت عنها قراءة وتحليل الأرصاد الخلفية الكونية الميكروية. وكما قلت فإن هذه النسب لم تكن هكذا، ربما كانت على وضع آخر في بداية خلق الكون، وإنما تغيرت بحسب تطور المراحل الكون المختلفة منذ نشأته. هذه هي تقريبا مكونات الحالية التي أفصحت عنها قراءة وتحليل الأرصاد الخلفية الكونية الميكروية. وكما قلت فإن هذه النسب لم تكن هكذا، ربما كانت على وضع آخر في بداية خلق الكون، وإنما تغيرت بحسب تطور المراحل الكون المختلفة منذ نشأته. إذن النسب تختلف عبر تاريخ الكون، والمشكلة ليست هنا فحسب. حضرتك قلت أن علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون يعتمد على إشعاع الخلفية الكونية، لأنه وجدوا في تحليل هذه الخلفية الكونية الميكروية للكون تاريخ الكون الأول في اللحظات الأولى. لكن المشكلة أن هذا الإشعاع لا يعود للحظات الكون الأولى، لا يعود إلى أول دقائق في نشأة هذا الكون، لا يعود إلى أول أعوام في نشأة هذا الكون. إشعاع الخلفية الكونية يعود إلى مئات الآلاف من الأعوام بعد نشأة هذا الكون. متخيل أستاذي مستند علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون، مستند هذا العلم على إشعاع، وهذا الإشعاع يعود إلى مئات الآلاف من الأعوام بعد ظهور الكون. كيف يعتمد في تصور نشأة هذا الكون على قياسات إشعاع يعود إلى مئات الآلاف من الأعوام بعد ظهور الكون؟ وهذا ليس سؤالي، هذا سؤال روجر بنروز. نستمع ماذا قال. Well, what's called the CMB, or the cosmic microwave background, which is radiation, that's electromagnetic radiation, light of very low wavelength, coming to us from what's called the beginning, what's usually referred to as the flash of the Big Bang, cooled down by the expansion of the universe. It isn't quite the flash of the Big Bang because it was about 3,800 years or something after the beginning. هذا الإشعاع يعود لمئات الآلاف من الأعوام بعد نشأة الكون. فإذا أضفنا إلى ذلك مشكلة تغير القياسات عبر الزمن، خرجنا بنتيجة أن هذه النماذج الرياضية المبنية على قياسات إشعاع الخلفية الكونية، هذه النماذج فيها مشكلات فعلية. هذه النماذج يمكن أن تصف كونا آخر قياساته ثابتة عبر الزمن، ومصدر القياسات يعود للحظة الخلق الأولى. هذا ربما يصح أن تصف به هذه النماذج نشأة هذا الكون. أما أن تصف هذه النماذج كوننا بقياساته المتغيرة عبر الزمن، وهذه القياسات تعود لأرصاد إشعاع نشأ بعد الكون بمئات الآلاف من السنين، فهذه النماذج لا تصف هذا الكون. طبعا في مشكلات أخرى خطيرة سوف نتعرض لها بعد قليل، إشكالات أخرى تؤكد أن هذا العلم أغلبه وهم. فاصبروا واحتسبوا هذا الوقت الذي تقضونه في استماع هذه الحلقة. بارك الله فيكم. المشكلة إن أستاذي كان يحمل كلامي على صدره. سيدي، إشكالات هذا العلم ليست مشكلتك. أنتم لستم مسؤولون عن إشكالات هذا العلم، لستم من وضع أطر هذا العلم. أنتم منخرطون في سلك جامعي، سلك تعليمي. المنظومة تقوم على هذه الأسس، هذه الأسس فيها إشكالات. أنا عرضت هذه الإشكالات، فلا أدري ما وجه انزعاجكم. كان وما زال يكفي أن تقولوا نعم، هذا العلم فيه إشكالات جوهرية، ولذلك هو يمتلئ بالفرضيات السخيفة. هذا يكفي تماما،
ولا يلزمكم أكثر من هذا، فلا أدري لماذا تحمل كلامي على صدرك. فأنا نقدي هو لجانب من جوانب الفيزياء الفلكية، هذا الجانب فيه إشكالات، ويتفق في هذا كثير من علماء الفيزياء، يتفق في هذا كبار علماء الفيزياء وفلاسفة العلم. تعرف أستاذي أين هي المشكلة؟ المشكلة أن هذا العلم يتسلل منه كثير من الملاحدة، يستخدمون بعض هذه النماذج الرياضية للانتصار لخرافاتهم، وأنت تحارب هذه الأمور أكثر مني وتحاربها أفضل مني بكثير، كتب الله أجركم. فكان يكفيك بدلا من الرد على هذا وذاك أن تقول أن هذه طبيعة هذا العلم، فيه إشكالات جوهرية، يتسلل من هذه الإشكالات بعض الملاحدة ويستخدموا نماذج رياضية وهمية يلعبوا بها ويوهموا الناس أن هذا علم صحيح. وأشهر مثال على ذلك نموذج التضخم، الانفليشن ثيوري. هذا النموذج الذي قال عنه روجر بنروز أنه وهم، خيال، فانتازيا. هذا النموذج الذي حاربه مؤسسه، اللي عمل هذا النموذج في مرحلة تالية حاربه. الآن الملاحدة يستخدمون مثل هذا النموذج، فهذه هي المشكلة. فتصريحكم بحقيقة إشكالات هذا العلم يريحكم من تقصي تسلل الملاحدة كل فترة وأخرى، وبيان إشكالات هذا العلم ليس من اختراعنا. فأنتم تعلمون أن إشكالات هذا العلم يقررها كبار علماء الفيزياء. يعني لما يخرج ألكسندر فيلينكين في محاضرته الشهيرة واللي أنا عرضتها في الحلقة الأولى، ألكسندر فيلينكين الذي قضى 25 سنة في دراسة هذا العلم، علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون، وهو مدير معهد الكونيات وله فرضيات كثيرة في هذا الموضوع، عندما يخرج ويقول بالحرف الواحد أنا سأرفع التشويق وأخبركم بالنتيجة، في الواقع ليس شيء من هذه الفرضيات يعمل. ده كلام ألكسندر فيلينكين. فتقريركم أستاذي بإشكالات هذا العلم الجوهرية لا يسوءكم، بل هو عين الإنصاف الذي يجب أن يتحلى به كل مسلم، يتحلى به ولو على نفسه. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين. للأسف بعض المسلمين اتجهوا اليوم اتجاهين. أصبح عندنا فريق ينكر العلوم المادية المعاصرة، ينكرها بالكلية، ينكر الفيزياء، يكذب بالبحث العلمي، يقول بنظرية المؤامرة. هذا فريق موجود. وعندنا فريق آخر يصدق أي نماذج رياضية، أي نموذج رياضي لا يملك دليلا يصدقه لمجرد أنه مكتوب في مجلة علمية. فنحن أستاذي نحتاج إلى عقلية علمية نقدية، نحتاج أن ندرب شبابنا على هذا، يكون عندهم عقلية ناقدة بصيرة تحترم العلم التجريبي الصحيح الثابت، وفي نفس الوقت تنقض الإشكالات بوضوح، بلا خوف، بلا حياء، بلا خوف من سخرية الأفكار السائدة. عدم نقد الإشكالات سيجعلنا في تبعية للأبد. إيش عندك كمان يا أستاذ طلعت؟ لنستمع. فهذه الملايين من المعادلات هي في الواقع دجل. وستيفن هوكينج كان يقول أن هذه المعادلات هي بنفس درجة خرافة أن الأرض تحملها سلحفاة، فلا فرق بين هذه المعادلات وبين الدجل. ما قاله ستيفن هوكينج في مفتتح كتابه تاريخ موجز للزمن بشأن برج السلاحف، وهو لم يذكر بالمناسبة معادلات، ما قال معادلات، قال برج السلاحف وحكاية عن امرأة عجوز. هو كلام تورية يسموه، باللغة يسموه تورية. التورية هي معنى مخفي ومعنى ظاهر، فروح ابحث الكلام وقرام ليح وحتى تعرف شو معنى كلام هوكينج في هذا الصدد. أستاذي دوما تحمل كلامي على صدرك، لا أدري لماذا. اقتباس ستيفن هوكينج ها هو أمامكم، دعونا نقرأه كاملا، هل فيه تورية أم لا؟ ستيفن هوكينج كان بيتكلم عن خرافة السلحفاة التي تحمل الأرض، وربط هذه الخرافة بنظرية الأوتار الفائقة، ثم قال كلتا النظريتين، الأوتار الفائقة والأرض التي تحملها سلحفاة، كلتاهما
تفتقران إلى الدليل، فلم يرى أحد قط سلحفاة تحمل الأرض، ولم يروا وترا فائقا. ده كلام ستيفن هوكينج أمامكم على الشاشة. فهو يقرر أن هذه النظرية، نظرية الأوتار الفائقة، ليس عليها أي دليل رصدي، لم يرى أحد أبدا وترا فائقا، وهذا الكلام صحيح تماما. إنها كما قلت هذه الأوتار غير قابلة للكشف. إنها كما قلت هذه الأوتار غير قابلة للكشف. هذه الأوتار غير قابلة للكشف. نظرية الأوتار الفائقة مثال جميل على أن العلم المعاصر قد يتلبس بالوهم، ويصير هذا الوهم فكرة سائدة. فعندما نكشف هذا الوهم في أحد جنبات العلم المعاصر، هذا لا يعني أننا ضد العلم. لو تجاهلنا الوهم فهذا ضار بالعلم. لابد أن نصرح بالمشكلات بلا خجل. تجاهل هذه المشكلات إضرار بالعلم، ويجعل الناس يفقدون الثقة بهذا العلم. ولو فقدنا الثقة بكل منتج علمي فمتى نتقدم علميا؟ هذه النظرية، نظرية الأوتار الفائقة، يشتغل عليها اليوم مئات العلماء في العالم. نظرية تصف أبعادا خيالية، عوالم خفية، كل هذا من أجل ضبط نماذج رياضية داخل هذه النظرية، مع أنه ليس هناك دليل على هذه النظرية أصلا. هذه النظرية تفترض 10 أس 500 كون، مليارات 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 الأكوان، كل هذه الأكوان حتى يتم ضبط معادلات هذه النظرية. متخيل إلى ماذا وصلنا؟ الأوتار غير قابلة للكشف، هذا واحد. اثنين، أنها بطريقتها لتوحيد هذه القوى كلها، هي نظرية توحيدية في الفيزياء. التوحيد هذا لا يمكن أن يحدث إلا عند طاقات عالية جدا جدا جدا، طاقات لا يمكن لنا لا اليوم ولا غدا ولا القرن الجاي ولا بعد 1000 سنة أن نصل إليها بمسرعاتنا. يعني احنا نتكلم عن مستويات لا يمكن، أو عن نتائج أو تنبؤات لا يمكن التحقق منها عمليا. لذلك كثير من العلماء، ويمكن لكم أن تبحثوا وتجدوا مقالات لا حصر لها، يعتبرون نظرية الأوتار هذه أنها نظرية غير علمية، وتجدوا مقالات لا حصر لها يعتبرون نظرية الأوتار هذه أنها نظرية غير علمية. لماذا غير علمية؟ لأنها لا تقدم تنبؤات قابلة للفحص وللنقد. مشكلة أخرى، تحوي هذه النظرية الآن على 10 أس 500 حل. ما هذا؟ يعني عندما نحاول حل هذه النظرية ونخرج منها الكميات الفيزيائية، الثوابت الفيزيائية الأساسية التي تمثل كوننا، ما هي سرعة الضوء، ما هي كتلة الإلكترون، ما هو يعني أشياء كثيرة كذا، التسارع الكوني أو التوسع الكوني إلى آخره إلى آخره. الثوابت الفيزيائية المختلفة التي يعني كوننا مبني عليها، هذه الثوابت عندما نحاول إخراجها من هذه النظرية تخرج لنا كم حل؟ 10 أس 500 حل. إيش هذا 10 أس 500 حل؟ المشكلة أكبر من هذا، حتى أن 10 أس 500 حل هذه ولا واحد منها اتضح مؤخرا يشابه أو يمثل كوننا. يعني تمثل أكوان كثيرة، حلول مختلفة، إمكانيات مختلفة لأكوان لا حصر لها، ولكن ولا واحد منها يشبه كوننا. يعني هذه نظرية يعني تصف أكوان أخرى لا تصف كوننا، فهذه مشكلة كبيرة جدا. مجموعة من النماذج الرياضية والمعادلات يراد بها وصف هذا الكون، فتخرج لنا بمليارات مليارات مليارات الأكوان الأخرى، وكوننا ليس من بين هذه الأكوان. حتى تصحح معادلتك تفترض مليارات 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 الأكوان، ضريبة رهيبة. هذه المعادلات لهذه النظرية الخرافية، هذه المعادلات رياضيا صحيحة، لكنها في نفس الوقت لا تصف أي شيء في الواقع، لا تصف أي شيء على أرض الواقع. فما تجيزه المعادلة الرياضية لا يلزم أن يكون موجودا على أرض الواقع. المعادلة قد تفترض الخيال والوهم، فحتى لو صحت المعادلة فهذا لا يعني أنها تصف شيئا صحيحا، قد تعبر عن شيء وهمي. وطبعا هذا الموضوع أنا شرحته في حلقات السابقة باستفاضة. فلاسفة العلم يتعجبون مما وصلنا له، يقولون كيف يؤمن الفيزيائيون بما لا دليل على صحته ولا دليل على إثباته؟ كيف وصلنا لهذه المرحلة
من الفذلكة الرياضية المعقدة والتي لا تعبر عن أي شيء، مجرد معادلات رياضية عميقة معقدة لا أكثر. يبدو أن الأستاذ طلعت اكتشف علم جديد يسميه العلم الرخو، العلوم الرخوة. نسمع المقطع. علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون ليس بعلم، بل هو علم رخو، سوفت ساينس. نعم، هناك أمور نقطع بصحتها، مثل أن لهذا الكون بداية، فهذا أمر مستقر لا خلاف عليه بما لا حصر له من المشاهدات، لكن كيفية نشأة هذا الكون والآليات التي كانت تعمل لحظة ظهور هذا الكون، فهذه كلها تقوم على التخمينات المحضة. هذه التخمينات تصنف طبقا لفلسفة العلم بأنها علم رخو، سوفت ساينس. والعلم الرخو في فلسفة العلم هو العلم الغير خاضع لا للنظر ولا للقياس، untestable. لا يوجد علم اسمه علم رخو، سوفت ساينس ماكو. أنا دورت الحقيقة بصراحة، دورت شنو سوفت ساينس، يجوز أنا ما أدري، لأن أنا ما أعرف كل شيء. وجدت أن السوفت ساينس في صورة عامة هي ما يتعلق بدراسات البيهيفير للإنسان والحيوان، وما يتعلق بتفاعل الإنسان والحيوان، وهذه الانيمال بيهيفير والانتراكشن والفيلينج أيضا يعتبر، هذا يسموه سوفت ساينس. لكن ربما التبس عليك الأمر، يعني أنت قصدت تقول سودو ساينس، العلوم الزائفة. هذا صح، علوم زائفة موجود شيء اسمه بسودو ساينس، العلوم الزائفة. العلم الزائف سيدي، السودو ساينس، العلم الزائف هو المفتقر للأدلة ويفتقر في نفس الوقت لأي مكانة علمية، هذا يسمى علم زائف. أما العلم الرخو، السوفت ساينس، فهو العلم الغير خاضع للنظر ولا الرصد ابتداء، untestable، كالمشاعر والسلوك وغير ذلك. طيب لماذا أنا وصفت علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون بأنه علم رخو؟ لأنه في واقع الأمر هذا العلم ليست مشكلته في الافتقار للأدلة، يعني إحنا مش محتاجين أدلة وبعدها نتأكد من صحة هذا النموذج الرياضي. المشكلة أعمق من ذلك، المشكلة أننا لا نملك الآلية التي نبحث بها عن الأدلة، لا نملك آلية البحث أصلا، لم نشهد خلق السماوات والأرض، ولا نستطيع بالبداهة إجراء تجربة مشابهة، ولا نملك القياس. فأنت لا عندك لا تجربة ولا رصد ولا قياس، أنت بهذا تفتقد للآلية نفسها، ولا تعرف قيم القياسات التي كان عليها الكون في بدايته. إذن أنت لا تملك الآلية التي تبحث بها ومن خلالها عن أدلة ترجح بها صحة هذا النموذج الرياضي أو ذاك. وبالتالي فعلم الفيزياء الفلكية في أصل الكون هو أقرب للعلم الرخو، سوفت ساينس. خلي نسمع الأخ طلعت شي يقول. تخيل أن نموذج الأرض المقعرة لا يمكن أن تثبت أنه خطأ من ناحية الفيزياء، لا يمكن نقده فيزيائيا، لا تستطيع أن تثبت أنه خطأ فيزيائيا، وهذا كلام مارتن جاردنر. موضوع الأرض المقعرة الذي جاء هنا هو أصلا عملية رياضية بحتة قدمها الدكتور المصري مصطفى عبد القادر، زين، وأشار إليها الدكتور مارتن جاردنر في كتابه اللي عرضت غلاف الكتاب. الحقيقة هذه هي عبارة عن فذلكة، نسميها فذلكة رياضية، لا نسميها لا تخرصات ولا شعوذات لا، نسميها فذلكة رياضية. قام بها إيش هذا الرجل وقال ممكن أن نعمل هذا، فهل هذا قابل للتحقق؟ يعني تصير الأفلاك والشمس والقمر ولا في باطن الأرض، عمل انفيرشن، ما يسمى بالرياضيات الإقلاب أو انفيرشن. وبالإمكان الرجوع إلى بحوث الرجل، بحثين نشر في مجلة في النمسا قبل مدة طويلة، سنين طويلة، لكنه مارتن ما لم يقله لنا هيثم طلعت أن مارتن جاردنر لما أشار إلى هذه الأبحاث مال مصطفى عبد القادر والإقلاب وكذا، أشار لها لتفنيدها
ولذلك أقول راجعوا الصفحة زين 19 و20 من كتاب جاردنر، خلي تشوف شلون فندها بوقائع فيزيائية ورياضية بالحقيقة، بمنطق ما بتجربة. ولهذا قال لا توجد تجربة أو أرصاد تثبت إلى آخره، قال توجد ولكن هنالك وقائع منطقية ترفض هذه الفكرة، علاوة على ما استخدموا بما يسمى الأوكهام ريزر، شفرة أوكهام، أن النظرية معقدة إلى آخره. نعم، ما قلته من شأن النظرية معقدة. نعم، ما قلته من شأن النظرية معقدة. نعم. نموذج الأرض المقعرة فذلكة رياضية، نعم أتفق تماما، لكن تبقى في الأخير معادلات رياضية صحيحة معقدة عميقة، معادلات صحيحة تثبت أن الأرض مقعرة. مارتن جاردنر يقول أن هذه المعادلات لا يمكن دحضها بالتجربة، يقول هذا الكلام في صفحة 20، لا يمكن دحضها بالتجربة. وطبعا أنا شرحت في الحلقة اللي فاتت لماذا نموذج الأرض المقعرة لا يمكن دحضه لا بالتجربة ولا بالرصد. هذا النموذج غير معتمد علميا، ليس لأنه غير صحيح. نموذج الأرض المقعرة غير معتمد علميا لأنه معقد، لأنه عميق للغاية. ومارتن جاردنر رد عليه من هذا الجانب فقط، أنه معقد، لم يرد عليه إلا من هذا الجانب، وقال لك طبقا لشفرة أوكام فالتعقيد لا ينبغي اللجوء إليه إلا لضرورة، دائما نأخذ بالفرضية الأبسط، الاقتصاد في الافتراض. لكن هذا رد فلسفي. ما المانع أن يكون العالم يسير بالنظام الأعقد؟ ما المانع؟ ولو افترضنا هذا النموذج، نموذج الأرض المقعرة، والأفلاك كلها في فلك الأرض، لو افترضنا هذا النموذج سيتم بسهولة توجيه الأرصاد والمشاهدات لنصرته. ولذلك مارتن جاردنر يقول في الصفحة التالية، صفحة 21، يقول أن الأفكار السائدة اليوم في الفيزياء ليست سائدة لأنها مطابقة للواقع، ولكن لأنها الأيسر والأسهل رياضيا. فأنا استشهادي بنموذج الأرض المقعرة مهم جدا، لأن أي نموذج سائد اليوم في وصف الكون ليس سائدا لأنه مطابق للواقع، ولكن لأنه أيسر وبعيد عن التكلف الرياضي. فأي نموذج يمكن توجيه وتأويل المشاهدات والقياسات والرصد لنصرته، فهذا أمر يسير كما تعلمون. لكن ما قلت أن الشيخ نفسه يقول أن الأرض لا تدور حول الشمس، وإنما الشمس تدور حول الأرض. شيخ كبير، مرجع كبير، واعتبر كل من يقول بأن الأرض تدور حول الشمس هو خارج الملة. يا أخي اتقوا الله فينا، اتقوا الله في العلم والعلماء. لا أعرف شيخا قال هذا القول على الإطلاق أستاذي، ولو هناك شيخ واحد يكفر من يقول بدوران الأرض حول الشمس دلني عليه، أخبرني من هو. أما ما نسب للشيخ ابن باز رحمه الله فهذا كذب عليه، استغله الجهلة وروج له دعاة العلمانية، والشيخ بنفسه رد على هذا الكلام بنفسه، فقال رحمه الله: أما ما نشرته عني مجلة السياسة من إنكار هبوط الإنسان على سطح القمر وتكفير من قال بذلك أو قال إن الأرض كروية أو تدور، فهو كذب بحت لا أساس له من الصحة. ده كلام الشيخ. لكن أستاذي دعني أتساءل، هل النماذج الرياضية تمنع ثبات الأرض ودوران الشمس حولها؟ إذا كانت لا تمنع من الأرض المقعرة والكون المقعر، بالمناسبة الكون المقعر خرافة لئلا يقتص أحد هذا الجزء، إذا كانت النماذج الرياضية لا تمنع من الأرض المقعرة، هل ستمنع ثبات كرة الأرض ودوران الشمس حولها؟ صدقني يمكن رياضيا إثبات أن الأرض ثابتة والشمس تدور حولها. سنواجه فقط مشكلة سرعات الأجرام فوق مستوى معين، فوق مستوى لا تقبل به النماذج الرياضية الحالية. المشكلة ستكون مع تحويلات لورنتز على النسبية الخاصة فقط. بحل هذه المشكلة
يمكن أن نخرج بنموذج رياضي جميل مقبول يؤكد لنا أن كرة الأرض ثابتة والشمس تدور حولها، وسوف نجد المشاهدات والأرصاد التي تؤكد هذا الكلام. فالذي يهاجم القول بثبات الأرض هم غير علماء الرياضيات سيدي، لأن علماء الرياضيات المتعمقون في هذا العلم يعرفون أنه لا مانع رياضي من إخراج نموذج رياضي صحيح مقبول يقول أن كرة الأرض ثابتة والشمس حولها تدور. فالبشر كلما تعمقوا في العلم كلما بدا لهم قلة علمهم وقلة إحاطتهم. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. من نحن في علم الله؟ من نحن في ملكوت الله؟ نحن على كل جامعاتنا وإغراقنا الرياضي لا نجد نموذجا واحدا لشكل الكون، نموذجا رياضيا واحدا لشكل الكون ينقذنا من حيرتنا الراهنة، لكننا مضطرون لاتباع السائد لأنه التفسير الأبسط المتاح لا أكثر. هذه حقيقة الوضع الراهن لعلم الفيزياء الفلكية. لسه من أيام قليلة ناسا أصدرت بيانا تقول فيه أن أعداد المجرات أقل بكثير مما كنا نعتقد، وهذا طبقا لأحدث بيانات وصلت إلينا من المركبة الفضائية نيو هورايزونز. يبدو أننا وحدنا في هذا الكون كما تقول الفوكس نيوز. نحن مساكين والله في ملكوت الله. نحن البشر نلعب بمعادلات بدائية في كون مهيب. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض. صحيح بالنسبة لقوله تعالى ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض، الدكتور بيقول ما أشهدتهم يعني ما حضروا خلق السماوات والأرض. فكان ماذا؟ تبقى الحجة قائمة. لم تشهد أيها الإنسان خلق السماوات والأرض بعينك ولا بحضورك، فلا تقل في كيفية خلقهما إلا بدليل صحيح. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا؟ مشكلة هذه النماذج الرياضية التي تصف آليات نشأة هذا الكون، هذه النماذج لا تمتلك دليلا في ذاتها، لا تمتلك علما كما فصلنا، ولا حتى آلية البحث في الأدلة، بل هي تقوم على فرضيات غير صحيحة. طيب في قوله تعالى قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق، انظروا كيف بدأ الخلق. الذي خلق هذا العالم بهذا الإبهار قادر على إعادة الخلق مرة أخرى للحساب والجزاء. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة. فالذي خلق الخلق ابتداء قادر بالبداهة العقلية على إعادة خلقه مرة أخرى. أيضا أستاذي عرض آية قرآنية عندما أنا قلت أن قيم القياسات تختلف مع الزمن، فعرض قول الله تعالى فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. هل تعني هذه الآية ثبات قياسات قيم الثوابت الفيزيائية عبر الزمن؟ النظام ثابت بلا شك، والدقة ثابتة بلا شك، وإلا ما كنا هنا. والحدود الحرجة التي بدأ بها الكون هي بمنتهى الدقة بلا شك، والكون يسير بدقة متناهية لا خلاف في هذا، حتى الملحد يقر بهذا. فهذا الإتقان في الخلق الإلهي لا يخفى على عاقل، سنة الله في خلقه، لكن قد تتغير القياسات والقوانين وقيم الثوابت بما يوافق هذا الإتقان بحسب عمر الكون. لا مانع من هذا، لا مانع أن تتغير القوانين الفيزيائية بحسب عمر الكون في إطار نظام كلي متقن، لا مانع من هذا. ثم ألم تظهر القوانين الأربعة الأساسية، ألم تظهر هذه القوانين في لحظة معينة من عمر الكون؟ وقبل هذه اللحظة لم تكن هذه القوانين موجودة. فتغير القياسات هو عين الإتقان وعين النظام، فلكل زمن قياساته بحسب عمر الكون، بحسب نسب مكونات الكون، ولكل مكان في الكون قياساته. لا مانع من كل هذا. لماذا تريد الفيزياء الفلكية تثبيت القياسات الكونية؟ أنتم الآن تعرفون الإجابة، لأن النماذج الرياضية لا تصح إلا بهذا لا أكثر.
وفي الختام أستاذي، أتمنى أن تكون اتضحت لكم الفكرة الأساسية من هذه الحلقات. أتمنى أن يكون المسلم صاحب عقلية علمية نقدية، لا يتبع السائد لمجرد أنه سائد، وفي نفس الوقت لا ينكر المنتج العلمي النافع ولا يعيش نظرية المؤامرة. فالمسلم يحكم بالقسط، وغايته الحجة والدليل، وطريقه صلاح أمري الدنيا والآخرة. هذا هو المسلم. فيا أستاذي، مشكلات علم الفيزياء الفلكية لا ينكرها باحث. الشكل الأخير لمكاننا في العالم لم يقل العلم كلمته الأخيرة فيه بعد. النماذج الرياضية تتيح صورا مختلفة، تستطيع من خلال هذه النماذج أن تخرج بنموذج الأرض المقعرة، وتستطيع من خلال هذه النماذج أن تؤكد ثبات كرة الأرض ودوران الشمس حولها. فالمنهج العلمي الحديث يتبع النموذج الأبسط والأيسر البعيد عن التكلف الرياضي، ولا يلزم أن يكون هذا النموذج السائد المتبع اليوم في حركة الأجرام لا يلزم أن يكون هو الواقع. فالنماذج الرياضية المعتمدة اليوم هي النماذج الأيسر لا أكثر، وهذا أمر يعرفه علماء الرياضيات جيدا. علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون مبني في الأساس على فرضيات، هذه الفرضيات لا تصح قولا واحدا. ويقوم هذا العلم، علم الفيزياء الفلكية في أصل الكون، يقوم على نماذج رياضية جميلة فاتنة، لكن في الأخير لا يمكن التأكد من صحة أي من هذه النماذج لإشكاليات الفرضيات التي يقوم عليها هذا العلم وهذه النماذج. أغلب هذا العلم وهم وخيال قولا واحدا. هذا ما عندي وما أتصوره، وما كان من خطأ أو جهل أو نسيان فمني ومن الشيطان، وما كان من توفيق فمن الله وحده. وهذا النقد الذي قدمته في هذه الحلقة لا أتصور إنسانا تمرس في هذا العلم يخالفني فيه، فلا يعني نقدي لهذا العلم نقدي لقيمة أستاذ العلمية. فإشكالات هذا العلم ليست إشكالات القائمين عليه، فهذه طبيعة هذا العلم، هذا منهجه، وأستاذي يسعه أن يقول هذا الكلام. هذا الكلام يقرره كبار علماء الفيزياء الفلكية، فأنا لم أخترع شيئا من جعبتي. هذه إشكالات تجعل أغلب هذا العلم وهم. نحن نحتاج فعليا إلى فيزياء جديدة. هذا ليس كلامي، ده كلام روجر بلروز. وفي الأخير فالخلاف يسعنا، الشريعة الغراء تسعنا. وبعد أن أبين ما عندي أقبل رأسكم أستاذي، نفع الله بكم ولا حرمنا علمكم. أصلحنا الله وإياكم جميعا. وسامحوني على الإطالة في هذه الحلقة، لكنها حلقة مهمة وأتمنى أن تنشروها مشكورين، لعل الله ينفع بها. والسلام عليكم. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذن أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم